اليوم انا وصحابي راح نديرو سهره barbecue و normalement راح تخرج شابه بزاف. تسمى دوك شوية يجوز لي الدار صاحبي باش نروحو نشرو، oui parce que لازم نزيدو نشرو كبده على خاطر خلاصت، ونزيدو نجيبو اللحم من الدار، ونزيدو نقلبوها العشية كاع. وانا راح نوري كلش في هذا الفيديو، bon presque كلش. تسمى انت ما عليك غير دير j'aime وتبع، على خاطر في السهرة كي نكونوا في الليل وناكلوا في الشوا وطيبنا وكملنا نحكوا حكايات يخوفوا كل واحد من راسو. OK abonne-toi، رانا قريب 100K ويلا. هذا هو ال moment اللي البنادم يبدا normal والله. شغل il y a 3 heures هكذاك ملي تفاهمنا نتلاقاو نروحو نشرو، نسحقو نشرو شوية كبده، شوية اسكالوب، شوية مرقاس، شوية الاخر. راهي 7:30 تاع العشية، من راه نص ساعة يغلقوا كاع الحوانت. سامي احشم على روحك شوية، ارواحي. على كل حال دوك شوية برك عيط له في التليفون وراهو جاي، راهو لاحق، عندنا نص ساعة باش نشرو. I will be back. فيها غير 10 مازال تضرب فميت. انت هذا وين جيت؟ اليوم راح ندوكيمونتيها خاطر كاع عادي فيها. احنا نحكوا histoire d'horreur بين ثلاثة، انا وانت واسلام. معليش ما تبانوش، الياس عنده histoire d'horreur ما شكيتش. واش راك قاعد تشري هنا؟ وقتهم عندي باريش، قيس باريش. ماك صرفتهم؟ صرفت، عندي صرفت ولا عندي وزاد. السلام عليكم. واش من تبناجه ماك ماشي راح يغلقوا ديك. لو كان بدينا بالدجاج، مرقاس تاع الدجاج parce que رخيص ويجيب بزاف، شوية تجيب بزاف. هذاك مرقاس تاع الدجاج c'est bon. علاش كاين؟ ما نلحقولوش. تلحق له، هو يريح واحد 10 minutes مور ال confinement. معليش يا صح. عيط الاسلام قال له تاكل شي ما يجي. عيط دوك نجي. النخل صح ماناش في بسكره. مزيان. les gants الجمر والجمره. هاكشي الياس. راه sachet عييتو. ماشي عييتني يا اخي، تما انت شيكور ولا كيف؟ صح عنده الحق، انا شيكور. جي نقول فاهمك. لا دوكا نوجدو يا اخي كلش دقيقة الاخرى، يقول لك تجي حلوة كتكون في دقيقة الاخرى، بصح هي في الحق تفشل وتكره حياتك كي تكون دقيقة الاخرى، ماشي تجي حلوة. عاد تجري surtout كاتب يغلق كلش. نجرو كل واحد يجري. bon انا نمشو normal ماناش نجرو بصح. لا هكذا نبان من داك ما تبانش. التليفون هذا من داك يفوكسي على الظلمة. اوه هذه هي. صوتي و direct. هذوما les effets كي تروح تشري في اخر دقيقة. voilà ها واش صرا. نعيطوا من واحد لواحد، شوفوا لي كاين لي محلول ولا ما كاش لي محلول. تهردت يا اخو. اسلام en face له. اسلام عيط له شوف الى عنده الى حل. راهي 8 زوازوا. اش كي شو حال؟ تبني ربي يخسر له لي en face ليه كي يروح يقول له بيع لي، يقول له تاك حق باصيني بالك تحسك طوموبيل يا جدك. يعني انا تانيك شفت التليفون وقاطع. يا اسلام ماشي هكا يا باقي لازم ال numéro الاول اللي ما كانش عندي. اصبر. هاك شغل نص numéro بعد يعاود من الاول. 05 57. ما يعاودش من الاول. 57 55. شغل تعاود numéro من الاول. انا مديت لك numéro وانت دبر. هذه هي الحكاية اللي تخوف تاع من بعد اللي نحكيها انا على بالي. كاين تخوف يا خو. عندك الجواج على يدك، جواج على يدك بالعطو. قول له انت باش تاكل. ما تشوف كيف ما كان مغلوقين. قول له انت واش تاكل. يا اخي هو ما ياكلش اللحم يا خو. باش نصح من انك ما ياكلش اللحم. دوك يدبر. انا صانع المعجزات، انا ندبر، انا صانع معجزات غير ما تسش راسك. او الليل دولا دوك شوية يجو وخلاص علينا بعفايس imprévues. وانا صانع معجزات كما كنت نقول. نقول بزاف. عندي كبري هاد العفايس ومن بعد قبل الحكايات. او طاح الليل complètement دوكا، نسيت كاع وين خليتها من قبل الفيديو. ظلام. هذا الضو راهو جاي من chambre تاع السطح وهذا الظلام. تسمى نطلع نجيب les projecteurs تاع les vidéos تاعي باش نديرهم في باش يجي الضوء، نطلعوا شوية النهار لهنا، ومن بعد نشوفوا processus كاع تاع الشوا، ومن بعد نحكوا الحكايات. مرحبا بكم. مرحبا يا مرحبا مرحبا، راك في وسط الفيديو تقول مرحبا. يا خو الظل تاعي بالك ما نشوفوا والو. يا راهو شاد الكاميرا ما يحبش اللحم. يا اخو عم نفهم عفسه. كدير لي vlog بهذا؟ ندير les vidéos كاع تاوعي بهذا. والله غير sérieux. يا اخي قلت لك هذيك خضرة. استعرف بك يا اخو. صار بيه يا خو، هذا خير من كاميرا. خليتي جابه واش على خير من كاميرا. خير من كاميرا ولا؟ الكاميرا عندها عفسه تصلح خير من هذا، هي ال focus. يا خو هذا خير من كاميرا. يا خو هذا خير من كاميرا في l'utilité تاعو، خفيف بلا ما تحمل كاميرا complète، en plus qualité انتيك. qualité مليحة. كاع يا خو قول لي باكي لعب مليحة ولا لا؟ ها كاع فوطيو في les commentaires ولا مليحة. لا sérieux. Sérieux. تبان جيك بول تاع ويش، جيك بول تاع واد كنيس. جيك بول كي يربي اللحية. ربى اللحية. جيك بول كي يكون ماشي blond. C'est bon. يا اخو ما تبع جاك بول ولا something، والله ما بالي، ما تبعش douchebags. جاك بول ولا عيسى. انا جبنا projecteur تاعو اللي مال في تورني به les vidéos ومعلق ليه باش قدرنا نديرو الضوء. اليوم الحكايات اللي قلت لكم عليهم من قبل، هو قال لي هذا عنده حكايات تاع جنون يحكيهم fort، تما قال لك والله ما عرفنا اليوم حيزهيكم. بالموس حبيبنا قد منه هذاك الموس. اسمع démonétisé يا ايه صح، ما توريش démonétisé. ما من اللحم ما توريش. ماشي اللحم تاعك كوردون رامزي يزعف يا خو، فيه الدم صح، ما تنساوش توري الدم في يوتيوب. اللحم هذا فيه الدم علاش؟ Parce que كان congelé. حنا معزة ماشي كبش، معزة شهر الدم. OK بلاك تاعي هذه كوبيوها في مونتاج. ما كوبي. انا كل ما نقول نكون فيلم نقول هذه نكوبيها في المونتاج تقعد، هذه نكوبيها في المونتاج وتقعد في المونتاج. هذه هي الغالب. انا نحب نفرش روحي. Je veux dire جليل. جليل واعر يا خو، Tellement واعر mais existe. شغل اسلام يا خو، اسلام تاع اسلام بويكا هذا يعرفوها اليوم على اليوتيوب. راكم تراطيو يا تيك توك الله راه يراطي. Les lives تاع تيك توك هم دايرين حاله. بويكا يا ما جاش اليوم. الله واحد لي بعد ندير تيك توك déjà نقول له السلام عليكم message الاسلام بويكا ما جيتش اليوم يا خو غير الخير. ما جيتش يا خو. البارح واحد ال live من البديه في تيك توك، من البديه حتى الاخر احنا نضحكوا، يجي واحد يبدا يتشوكر Au hasard يبان. لا في les commentaires. واحد نجي لكم تلاقاو كي خلاص branchement ال branchement يا خو نطيبو. ها normal ساهل. من بعد ما نحبش خوتي بالعان. خلاص باش عندي تليفون نحكوا باش تقدر تقول له les blagues. المهم يا خو يدخل واحد la mémoire يا خو اسلام يقول لك وين راكم ساكنين نجي نضربكم بالواحد، قلنا له ارواح. بعد دخل واحد قال لي ب 3 ans. شكون هادي؟ ديدي. ديدي ديديكس ancien ami ديالي on a repris contact، عاودت لقاتني بعد سقسيتها وديت سويت في الروكاسي، قالت لي daddy buy me North Korea، قلت لها ما عنديش دراهم، قالت لي d'accord c'est pas grave. واش الياس؟ ماشي عاد. لا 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 لا. Voilà. الياس يشعل النار تورنفيس. هيك دار تورنفيس شعلت النار. Contexte شريك. يا خو نقدر ناكل لحم انا اخضر. ايه من قبل الياس كان ياكل لحم اخضر. غير نبليبي دوك انا في المونتاج. ايه ما تحاولش نقول لك يا خو. تيت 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 تيت. اسمع قال لكم يدير المونتاج يا خو كي تحبس ولا يروح يجيبوا الطابونه. كاش عبسة هو اللي شعلها. حكايتهم مطولين. لا لحقت الفيديو ديال 3000 j'aime. نجيبو نوريو الطابونه. يجيبوا الطابونه. نخمم في عفسه ما نعاود نقولها. خليها تشوف. با عليك ال focus. كاميرا في كورة. Oh never mind. في كورة قالوا never mind. انت never minded انت. طفات RIP. انت اللي minded شريك. لا مين RIP. شعل باش مع ال briquet او شعل. وش بيك؟ تورنفيس يشعلها. الياس المغوار. نعم. المو الياس. oui. يا خافش ما تخافش. يا ودي مانيش خايف. خايف اتشعلش هذا ما كان. شوف يا خوت الجهاد باني مشمخه. بامبر. نسبليكا اكو جيبوا لي في شوية معاكم يا خو. مزيان كانت briquet ما تعواسي. يا خو نسينا. oh my God. الياس. واش؟ هادشي غير بتورنفيس مصباح وانت تشعل لحقت لهكا. قاعد انا انسان miracle worker، قلت لكم انا نخدم المعجزات. The power of montage. يا خو ليك غير بتورنفيس مصباح ويشعل فيها حتى شعل. ايه تمشي النار، شو il faut que تمشي النار كي تكون شعلة جمرة واحدة. نديرو بلا لازم طريقه باش تمشيها لهنا، تشعل deuxième، بعد تعاود تسيباريهم، تشعل شوية هنا وشوية منا. صح. وهي رايحة. واش يصلحوا هاد التقابل ياس؟ واش ندير بلا بي؟ هادو باش يخرج منهم الهواء غير بتورنفيس. اسمع غير بتورنفيس درت هادو كاع. هادو كاع معناتها. لا شيكور انت يا خو. واش كاين؟ اسمع واش دير. وهذا واش يدير مصباح؟ عطيني l'expert. لهب. هذا شو تورنفيس انا نلهبها. شوف شيكوري هذاك الماء هذاك يعاون. خلي الجمرة. ياس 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 اروى اسمع، دير له l'essence في شعره وبعدين نلعبوه له. لا اسمع، يدير فايت يعني بعد نسمع. خالتي 300 كان ديرها. واش داير؟ 300 كافي. ايه مليحة فيو تقدر تلحق. الحلقة كنت حايب دوكا. شنو داير؟ لا نفيزي لهنا فيزا تي الايم تاعي راه اوف. بون اسمع، جيب لاكري. والله انا خويا كاع مش شنو جيب لاكري. هاي لاكري منا لاكري نجيبوها. خلاص خلاص. لاكري. هادو هما لي كري. ما كريمة. عجبكش؟ على حطها ما اغلقها. ماشي هيا بيربي. يضرب الترنبي السنة. خليه يدير خدمته. اصبر خليني نقلب الجمر. ياس كيتقلق. ريح. تليفوني يا اخو. اقعد شوية سمعت لهب. ما نفهموش هكا. جيبوا لنا النار. هي صورة تليفوني. بلاش. هاتشوني. خلاص خلاص يا لا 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 مين عارف انا. ماشي انا تعرف. خلاص خليه يتحرق بالتوعش. gone wrong يزح. هاكا من gone sexual. كملوا fire بندر لهنا. بهلل علاش؟ اصبر اصبر. هلول لازم فوق الكاميرا. يا قوش بك ما بغا يقرا هذه. اصبر كيما ديدين كلاش كي يدير الناس كيفاش. سريع ريح خصني شي ريح ريح c'est bon خلاص لهبت بزاف. جيب شو جيب شو. الا طفى كلشي. والله يفونطا يا اخو يفونطا. الياس عاود خرج تورنيفيس صوت طفى كلش. شفت الياس طبق لها تسخن. تسخن راك تسخن. راك هارب. طيب دوك يتبعد. كارط بس صغير هكذايا. يا الياس يا انا بلا ما نحبش كازوز. انا تاكلنا شوية وقت هذه. عبد الكريم نبداو بيك parce que انت ما كنتش في ال programme تحكي. اسمع انا testeur. لا نبداو بيك، احكي لنا حكاية صرات لك تخوف تاع صح يا جنون يا اي افسر صرات. يو كي شو يا خو ايتشو او يبان في كليب، راك تبان في كليب. قوة. ماهوش يبان في كليب. Justement احكي تخرج قوة هكذا، غير احكي. تقول حياتي. لا، قال لك احكي، تقول شي تحكي كاش histoire تاع 3 secondes ولا احكي، يزرب قبل ما يروح. قلت لك الياس، تلاقيت بالياس déjà حاجة كبيرة يا اخي. احكي حكاية تخوف، سير. اخو شامل حاجة خوف. Jamais صارت لك عفسه مرنكه؟ اكاش. مع صحابك شفتو جنون؟ ما باليش انا. Oui. سمعت حكاولك. معليش، احكي انت، احكي لي انت. انا مازال باش نحكي. نحكي. Imagination. شي imagination، حكاية تاع الصح. خاف بتخاف. انا cadreur يا بوجي. يا اخو يا ربي، يعني شو نحكي لك شوية حكايات انا. خالتي هكا جميع واحد ما يحبش يقول لك ارى فيلمي. فيلمي لهم شوية يشوفوا كيفاش، شوفوا le chef Gordon Ramsay اللي يعلمهم نواه الكوكو غير كيما كيش تبريباريها، وراهو دوكا هنا مع الشوا. انا قلت لكم انا هو ال fort كاع. Gordon Ramsay. L'art تاع شوايه c'est un art لي exceptionnel vraiment. خالتي اليوم شوا ب l'essence. Gordon Ramsay. لكن الياس هذاك غالب. You fucking donkey. حرش وياك على جدها ب l'essence. والله راني نشم اللحم l'essence. اقسم بالله. يا خو انا قلت لك كاين plus d'essence que de فحم. حاب يحبس، حاب يحبس. خويا عندنا 10 سنة فريناه. يا خو هو ما حبش يحبس، انت ما منعتوش تسمى. GG. ديرو كيما واسم. GG. ديرو كيما واسم كيما GG. L'essence. سنعود بعد قليل. لا ما نعودوش. Mémoire immortelle كيما ال clan ماكريون les Cubains يديفو فا. شو One eternity later. سطانا. الياس تاثر بزاف بلوسيفر. اقلبها الياس. اقلب ال côté الاخر. بلا ما تطيحهم يا اخي. Direct. عبزة. معليش مليح. بقطع الياس. او الياس هكاك في الكليب. الياس هكاك في الكليب عمرك شنو؟ Visual effect. الله يا ولا جات يا خويا صورت برك. واش خاطرك سمعت غلط؟ ايوا بدات قلت لكم دوب بصح هذه دابت كاع لاكري. يا خويا علاش فوق الملح هذاك؟ علاش فوق الملح؟ دور فوق الملح هدايا. Normal. يلعون. يا سامي زيد كتر. يو بي اس. راني درت فلاش، يا تدخل. الله يبارك الياس. يا Enfin, mission accomplished. بدا كنت نص طياب. Bon يعني بدينا فيلمي وكي خلاص ماشي كي بدينا ناكلو. مشغولين خصنا ناكلو en même temps نطيبو. جوج الخبز. ما تكش على الطابله. شو الخبز يا خو ريجيم؟ الياس العفسة المرنكه كاع اللي صارت لك في حياتك تخوف كاع. واش باه التعامل مع جن نحكيها انا عفسه هكذاك. خلاص نمت الجنون. ها؟ هاو كاميرا فيا دير vlog. راني كاميرا فيا انا وانت راك تحكي روح. هاي خلاص كاميرا. نمت الجنون. That was a life. ها؟ ونمت شغل حكمني هذاك بو براك يا اخو، اصلا ما قدرتش نوض. هامو. كانت 4 تاع الصباح بديت غنق على قران، وكي نضت كنت راقد كان قدام واحد l'argenterie فيها الكيسة تاعك في الصالون خبطها. زدت خفت كثر حسبت لي شغل جنون خبطوها ريحت. انت اللي خبطتها. قعدت غير نقرا قران واحد الساعة شريك. عيت الكرسي ودور. ايوا خاف من روحه خبطها. هي سامي à part دار الجن ما صارش كاين عندك. لا ما À part دار الجن. سامي ما يخافش. هذيك النهار وليت نخاف. مين فيهم؟ وانت لا مين؟ اوه كنت ماشي كورة هكا. برك شوف. هي يسقسوا حمزة اللي كانوا معنا، يقول لك شحال من خطره خاف بزاف في حياته. هو parce que خاف برك، ماشي صراولو عفايس، هو خياله يقول لك جن. على كل حال ما تزعفش حمزة، بصح كاين منها. داك تشوف قبل. راح يشوفها في 2025 ان شاء الله. ان شاء الله. انا خطره فاكر نمت بلي العالم ما فيهش noix de coco. ما يشرب فيها، non sérieux، شوف sérieusement، خطره نخمم في وحده صعبت صرات لي à part تاع كي سيت نلعب esprit في الدوش وكنت صغير. يا خو انت اللي صراو لك كاع حكيتهم في الفيديو. تحرك ال gobelet. ما لعبتش الحوت الازرق انت ريان؟ احي لعبتها وما لا والو. ماشي application طلعها الحوت الازرق، بالك واحد les hashtags تستعملهم وتبوستي واحد العفايس، ما يجي كونتاكتيك مولاها ويبعث لك application في privé، هذوك اللي طلعهم ماشي من Play Store، يبدا يمونيتوريك من تم، كي تطلعها انت يولي عنده localisation تاعك وعنده les informations تاع التليفون كاع، يبدا يقول لك دير هادي ولا نخرج هادي يا publique، دير هادي، يبدا يخرجك في الاسرار، فهمت؟ اقسم بالله عباد راهي صارت كي تكون في عمرك 13 سنة ويجبد لك تصاور تاع الدار ولا تصاورك nudes ولا surtout البنات، شنو كالفير الله غالب، يبداك des tasks مع الاول ساهلين زعما parce que فيه 50 niveaux، les dix niveaux الاولين ساهلين، جرح يدك، تصور وانت جار ويبدا بالعقل يطلع، خطره يقول لك طلع للسطح وبات تماك، خطره يقول لك روح اطلع على فوق جسر قريب على حومتك، ولا ماشي جسر طلع في كيش بنيان عالي ويا حكموه هروسي ووقف على الشحه يقول لهم yes ما تشوف يو على بالي الفحم وريت شوف راك موسخ bien. باش نشرب شرب من فمك يا راجل. المهم هنا درنا سهرة شابة، سمحوا لي pour the disappointment، بصح حكاو لكم حكايات لقيو. بصح معليش هي تقعدت شعلتها. شعلت وحدها. يا ودي كنت غايد غصت هكا حتى استشعلها يا اخي. عبد الكريم sérieux كاين عفسه horreur والله sérieux عفسه. Justement معليش شوف يا خو انا على قضية اخرى كنت نشوف les vidéos تاع FNAF تاع Five Nights at Freddy's. Five Nights of Freddy's. هذيك نشوف les théories تاعو، هذيك MatPat باش تعرفوا هذيك تاع Game Theory. Game Theory كاين واخا يدير بزاف هكا. المهم يا خو كنت تاثر بهم هذيك Five Nights Freddy's، ماشي تاثر بهم كيما كنت فهمت tellement تشوفهم انتيك يا خو تشوفهم partout، تشوفهم partout. اخو المهم شغل خفت شوية، شغل بديت ديت وسويس وسامي واش يجي لي واحد ربع ساعة من بعد هكا يا جدي وانا تشوفني crise d'épilepsie خلعوه بالله عليه قال لك تاكل باينة بلينا كنت غير زوج ولا حبوا يديروا لي الهده. سامي علاش حكاية وحده فوق سامي حكاية الرعب تاعو، قال لك نطيب اللحم وما ناكلش. هذه هي الرعب. استنى واش صرا؟ طابو من هيك هاد زوج طابو سامي رفدهم. بسم الله راح بهم انت هادو تاوعي هادو. هذا كاع شي صور راح يقولوا تاوعي هادو. جبت شو؟ يبان غير ال menton تاعك بالك. هادو تاوعي، هادو ليشهد العالم انه تاعي. هاك دي هادو يطيبوا، دي قعدوا. ذكرى. هاك. شتو انت كمل فيلم باش ندير outro. Vérité اسوء شواد نشوف في حياتي. ولا انت هو ال meilleur، mais bon l'un des meilleurs، شبيك هاي اللي. اي جماعة حكايات ما كانوش يخوفوا بزاف، désolé بصح الصح في ال vlog ماشي في الحكايات. تسمى القصرة والخلوي، رانا مع الحباب. ما شكيش تحضروا معنا التبناش parce que مازال بعيد. Abonnez-vous انا قريب 100K، فيديو ديالي لحقت 4000 j'aime، نزيد ندير لكم vlog واحد اخر spécial شوية نديرو فيها فايس كثر. Bonsoir ناكي. خوتي انا من قبل واش قلت لكم 300K 10K j'aime نديرها.